السلام عليكم. مهم رجعت معكم فيديو جديد ان شاء الله. غندير لكم فيديو تاني. درت لكم فيديو الاول ديال التمارين في الاشتقاق، حيت بزاف طلبوا لي التمارين وانا ندير فيديو تاني اخر. ما بغيتش نطول في الفيديو الاول، قلت ندير فيديو اخر. هذا فيديو تاني من عمليات على الدواء المشتقة الثانية. مثال الأول عندك، مكنبغيش نطول لكم فيديو باش ما تملوش. المهم عندك المثال الأول، عندنا اف لي اكس كتساوي اكس أس 2 زائد 1. هذه قابلة للاشتقاق حيت على حدودية بطبيعة الحال. اش غنديرو؟ بريم ديال هادي، بريم ديال اف لي اكس كيساوي هادي الى قاعدة غنطبقو اكس أس 2. هي ملي كيكون عندك هي اف أس ان، هي اف أس ان كتساوي ان كتهبط اف ان موان ان في اف بريم. حنا عايز عندنا اكس، دابا الا طبقنا في اكس أس 2 هاد القاعدة غنديرو جوج اكس جوج ناقص 1 في اكس بريم، غتخرج لك جوج اكس. حيت اكس بريم انا بغيت ندير لكم هكا باش هاد القاعده ديما تبقى في بالكم، حيت كتطبق على الدوال، فهمتوني؟ هي راه اكس راه نيسان غتكتب جوج اكس، مي الا بقيتي عاقل عليها بهاد الطريقه غتبقى ديما عاقل عليها وديما غتعقل عليها في الدول ما تغلطش، حيت غتخلي دير اف بريم حتى هي غدير لها بريم. حيت هنا الاكس ما كنديروش، هما راه نيشان كيقولوا لك اكس 2 كتساوي جوج اكس، حيت اكس بريم ديالو هو واحد، ما كيوقع والو. مي في الداله الا كانت كتساوي لك هذيك الداله كامله كتساوي بحال 3 اكس، غتهبط هذيك الاكس أس 2 وغتضرب في ديك 3، هي غتولي 6 اكس. يعني غيوقع مشكل. واش فهمتوني؟ هكا اللي بغيت نشرح لكم، ان تبقاو عاقلين على القاعده بهذه الطريقه، باش ديما تبقاو عاقلين عليها، باش الا كانت عندكم داله اس تعقلوا عليها. دابا هنا عندنا اكس أس 2 هي جوج اكس، صافي هي خرجنا. و بريم ديال واحد راه زيرو، عدد بريم ديالو راه زيرو. اللي باقي ما فاهمش القواعد يدخل الفيديوهات اللي كثيره ديال القواعد، كتب ماتويد خديجه عزيز ويكتب حداها الاشتقاق، يبدا بالفيديوهات. كاين فيديو الاول الثاني الثالث الرابع، يضبط دوك الفيديوهات راه لا ضبطهم راه يجاو مزيان. نديرو المثال الثاني. انا غدرت لكم هكا، راه سهله، مي الا كانت غير اكس، مي الا كان داله هي اللي الداخل هي فاش يوقع مشكل. واش فهمتوني؟ دابا نديرو المثال الثاني. نقدر ندير لكم مثال بديك الطريقه اللي بغيت نقول لكم. المثال الثاني عندك اف لي اكس كيساوي لك اكس أس 4، عندك ناقص 1 على 3 اكس أس 3 زائد جوج اكس. نتمنى تكونوا كتشوفوا كتسمعوا مزيان. هنا بريم ديالو اش غندير؟ بريم ديال هادي غنديرو كما قلت لكم، غتهبط 4 غنقصو اكس أس 4 ناقص 1 هي 3، وغنضربو في اكس بريم هي 1، هي فاش غتخرج لك نيشان 4 اكس أس 3. فهمتوني؟
راه نديرو دوك المراحل كاملين صافي اظن تكونوا فهمتوا. ناقص قلنا عدد في عدد في دالة بريم ديالها كيبقى داك العدد دابا بحال هكا. انا نكتبها تاني هنا، انا كنعاود لكم القواعد باش تضبطوهم. ك اف بريم هاتي هي اللي بحال هنا، ك اف بريم كتساوي ك اف بريم، يعني 1/3 كيبقى. كنديرو بريم ديال اكس اس 3 بريم ديال اكس اس 3 كتهبط 3 وكتبقى اكس، و تنديرو 3 ناقص 1 هي 2 فوا اكس بريم هو 1 صافي تبقى 3 اكس اس 2. دابا بريم ديال 2 اكس هو 2، بريم ديال 2 اكس هو 2. اظن غتكونوا عارفينو بطبيعة الحال. صافي غتخرج لك 4 اكس اس 3 ناقص تمشي 3 مع 3 4 اكس 3 ناقص اكس اس 2 زائد 3 زائد 2 عفوا. منين جبت 3 زائد 2 مع 3 انا ما 3 مشات زائد 2 اكس. فهمتوني دابا اشنو درت؟ 4 اكس اس 3 ناقص اكس اس 2 زائد 2. هذا هو الجواب. ديروا مثال اخر. غندير مثال ثاني القسمه وغندخل نيت هاد الاف اللي درنا لها بريم الاولى والاف اللي درنا لها باش غتفهموا اش غندير. المثال الثالث باش ما نتلفكمش. اف بريم لي اكس لا اف لي اكس عفوا كتساوي، غنديرو باللي كتساوي اكس اس 4 هادي ناقص 1/3. المهم انا غندير هذا وانتم خرجوا البريم ديالو اكس 2 زائد 1. هادي اف لي اكس هادي البريم ديال درت داله على داله. اشنو داله على داله البريم ديالها؟ اشنو العلاقه اللي كنديرو القاعده اللي غنطبق هي اف على جي بريم هي اف بريم فوا جي ناقص اف في جي بريم على جي وكاري. هذه هي العلاقه اللي غنطبق دابا هنا. وشوفوا معايا مزيان كي غندير. ناقص اف جي بريم على جي اوكا. دابا هنايا غطبق هادشي غطبقو في هاد العلاقه طبقها ليا هنا. غدير اف بريم لي اكس وحاول ما تنساش الاقواس وداك الشيء. غنديرو اف نعتبرو هذه هي اف وهذه هي جي، يعني غنديرو اكس اس 4 ناقص 1/3 اكس اس 3 زائد 2 اكس. هذه كامله بريم غنضربوها في التحت اكس 2 زائد 1. غنديرو ناقص. قلت لكم ملي تتكون القسمه كنديرو ناقص، ملي كيكون الضرب اف وجي بريم ديالو كنديرو زائد، ما كتكونش قسمه ديك الساعه. هنا غنديرو اف غتبقى اكس اس 4 ناقص 1. هاد الاقواس غيبقاو 1/3 اكس 3 زائد 2 اكس فوا جي بريم هي هادي هي اكس 2 زائد 1 بريم. هادو كاملين داخل قوس حيت مع هاد ناقص باش ما ترونكمش. ديما ديروا الاقواس. درنا الاقواس لهادو نعاودو نسدو باش ما ترونوش. امتى تحيدوا الاقواس؟ ملي تقادوا الاشاره ديالكم وكلشي نشرتو قادوا الاشاره وصافي وحيدوا الاقواس ديك الساعه. صحكم عمركم تحيدوا الاقواس، تو غاديين بشويه باش تخرجوا داكشي صحيح. فوا تحيدوا الاقواس غتغلطوا. صافي بريم ديال هادي راه خرجناها
إكس أس 4. علاش درت لكم أنا أنا بغيتكم غير تفهموا ملي يكون القسمة كيفاش تخرجوا. فهمتوني؟ ها دابا هاد البريم ديالها راه خرجناه في المثال الاول، فهمتوني؟ اش انا خديت الدواء اللي خرجنا. انت الا ما خرجتي من ديك الساعه تمشي دير اف بريم. واش فهمتوني؟ دابا هادي ها حنا نعاودوها حنا كاع. اكس اس 4 بريم ديالها قلنا 4 اكس اس 3 الا باقينا عاقلين في المثال الاول. 4 تهبط اكس، ما نبقاش نعاود الهضره، ناقص 3 تهبط و اكس اس 2 و 3 مع 3 تمشي هي اكس اس 2. وانا نظن خاصكم تكونوا ضابطين هاد الشيء. زائد 2 صافي. ها هي بريم قادينها، هي اللي كانت خرجت لينا نيت. فين نضربوا في هادي ماشي بريم، غتبقى هي ناقص الاقواس نحلوهم. هادي ماشي بريم غتبقى هي صافي. ما نديرو لا والو، غنمشيو اللي فيها بريم ديال اكس 2 زائد 1 هو 2 اكس. اصلا خرجناه هو هذا صافي. اكس اس 2 زائد 1 وكاري. دابا عندكم اف بريم لي اكس كتساوي. دابا هنا غيولي غير النشر والتبسيط وصافي وتقادو داكشي. دابا نشر عندي اكس اس 2 ضربة في 4 اكس هي 4 اكس اس 5. غنضرب تاني هادي في هادي هي ناقص اكس اس 4. ضرب هادي في هادي هي زائد 2 اكس وكاري. يعني هنا غيولي النشر اللي ضابط النشر غيعرف ينشر، ما عرفش النشر راه ساهل. النشر كتبقى تنشر. هادي ضربتها في هادي، هادي في هادي، هادي في هادي. نجي تاني نعاود نضرب هادي في هادي في هادي. المهم كنت تنشر وتقطع الفيديو ما شفتوش وكتبت مي ما تسجلش الفيديو. غنعاود نشرح لكم ولكن راني كتبت. عندك هنا اكس اس 2 كتنشر 4 في 4 اكس اس 3 هي 4 اكس اس 5. كتنشر تاني اكس اس 2 اكس اس 2 هي ناقص 4 اكس اس 4. كتنشر اكس اس 2 في 2 هي 2 اكس اس 2 زائد نشر تاني 1 غيعطيك 4 اكس اس 3 ناقص اكس اس 2 زائد 2. ضرب هادي في هادي في هادي. غادي تاني. علاش قلت لكم الاقواس ضروري؟ حيت هاد الناقص ملي غتنشر هي في شي وقع خاصكم ما تردوا البال. عندك هنا 2 اكس غتنشرها في فوا اكس اس 4 غتعطيك 2 اكس اس 5. حيت عندك زايده هنا غتمشي تضرب تاني 2 في 1 على 3 تبقى ناقص. غتولي 2 على 3 اكس اس 4. عندك هنا زائد غتمشي تزيد زائد 2 في 2 هي 4 اكس اس 2. 2 اكس في 2 اكس هي 4 اكس اس 2 صافي. على اكس اس 2 زائد 1 على اكس اس 2 زائد 1 وكاري. عندك هادو غتخليه، هذا غنخليه ونجيو نشرو ناقص. علاش قلت لكم الاقواس مهمين؟ دابا نحيدو الاقواس. دابا ملي غنحيد الاقواس هادو راه عاودت هادشي هنا فين نحيد الاقواس خاصكم تتبعوا. عندك ناقص 2 اكس اس 5 هنا غتولي ناقص مع ناقص غتولي زائد 2 على 3 اكس 4. ثاني هنا غتولي ناقص 4 اكس اس 2 على اكس اس 2 زائد 1 وكاري. دابا صافي غتجمع اللي عندك عنده نفس الأس غتجمعو. عندك 5 هنا وعندنا 5 هنا، يعني 4 اكس اس 5 نقصو منها 2 اكس اس 5 هي 2 اكس اس 5 هي هادي مشات مع هادي صافي هي 2 اكس اس 5. غتبقى لينا ديال الاس 4. نبداو غادي اس اكس اس 4 عندنا واش عندنا هنا هو 2 على 3 اكس. غتشد 1 غتنقصو من عندك 1 ناقص 1 زائد 2 على 3 غتعطيك ناقص 1 على 3 اكس اس 4.
غادي تشوف عندنا هنا اكس أس 2، عندنا هنا وهنا وهنا. عندك جوج نقص منها واحد هي واحد، ناقص 4 هي ناقص 3 اكس أس 2، وعندنا 4 اكس أس 3 وحده هي هادي، وجوج عندنا وحده هي هادي. صافي هكا غتخرج. يعني خاصكم اشنو خاصكم تفهموا الاشتقاق، غير القواعد ضبطوهم. وفي الاقواس ضروري ديروا الاقواس وديروا المعقوفتين، ما تهملوش داك الجانب. حيت الا ما درتي، حيت شوفي الا ما درتيش هاد الاقواس حنا كنا غنغلطوا هنا، ما غتولي الزائد، حيتنا غتسمعنا تولي الزائد. الا ما درتيش هادشي غتغلط وغيمشي لك التمرين. غاي يحطوا لك النقطه في الاول، مي ما غتاخدش النقطه كامله. وعلاش انا ما ناخدش النقطه؟ ندير داكشي خاصني ندير وغناخد النقطه كامله. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد الاشتقاق. درت 3 الامثله وما بغيتش نطول حيت الفيديو غيجي طويل، ولا ولا طويل غيجي ممل صراحه. ملي كيكون فيديو طويل تاني كنبغيش تملوا. احسن تخرجوا جوج تمارين 3 احسن من انك تفرج فيديو وما تفهم فيه والو، يكون طويل وما تفهم والو. احسن يكون قصير وتفهم، واخا تفهم شويه ولا ما تفهم والو. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا، وفي امان الله. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وما تبخلوش بلايك وبارطاجيو باش تطلع نسبة مشاهدة بزاف. وفي امان الله، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.